السلام عليكم خوتي خياتي، حبينا نقول لكم بلي يا ودي حنا des thoniers نخرجوا بكري نحوسوا على خاوتنا المفقودين هادو تاع شرشال. يا خويا كنا نتمشاو ولقينا شكاره تاع الخيشه هذه، هاي وراهي خينا هذه معمرة فيها الصوالح، فيها هذا التريكو، هاهو فيها هذا التريكو هذا، هاهو تشوفوا فيها التريكو، فيها هذا التريكو كيف كيف، ها هو راه، ها هو ها شو لقينا فيه. زدنا لقينا كيف كيف هذا التريكو الازرق، ها هو راه لقينا فيه زوج سرابت، لقينا في الشكارة هذيك زوج سرابت، ها هما راهم. زيد واش لقينا فيه؟ لقينا فيه هذه الفردة تاع الصباط، هذه الترناقة هذه مانيش عارف، هاي وراهي، هاي لقينا فيه هذه، لقينا فيه فردة هذه، لقينا فيه صوالح، ها هما راهم. لقينا فيه كيف كيف الشكارة هذه، لقينا فيها هذه الشكارة، الكاميرا لقينا الشكارة هذه، شوفوا واش فيها، فيها هاد الشكاير والتيوات، ها هاي كاع تيوات وشكاير، هاي واش فيها ماش عارف واش هذا. لقينا فيها كيف كيف الساكوشات هذو ولا واش هذو les poches هذو، ها مرة ها اللي يعقل مش عارف انايا صوالحو ولا باش يعرف مولاهم، مش عارف موالين هذا الشيء هذا، موالين هاد الصوالح، خوه صاحبو يمه باباه. لقينا فيه هذا الشورت هذا، ها هو راه لقينا فيه شورت كيف كيف، ها هذا الشورت هذا. لقينا فيه سروال كحل كان منشور رحنا للبحر، لقينا فيه فردة تاع godasse كيف كيف راحت للبحر. و claquettes Adidas. وواحد الفردة تاع بليغة، فردة وحدة تاع بليغة، هاي وراهي، هاي وراهي. دروك خاوتي اللي يعقل هاد الصوالح، صاحبو خوه يماه باباه ما لا باليش يعقل هاد الدوزانات هذوك. يا خويا لقيناهم حنا برا كنا نتمشاو، ها الدوزان ومازال ما كاينيناش، كنا نتمشاو طالعين لقينا شكاره تاع الخيشه فيها هاد الصوالح. دوك اللي يعقل هاد الصوالح تاع من تاع صاحبو ولا تاع خوه ولا، يا خويا رانا لقيناهم في الماء على الوجه فلوطيو، وان شاء الله مولاهم يكون بخير وعلى خير. وهذا واش كاين خاوتي، ولا تنجمو تبارطاجيو باش يلحق هاد الصوالح لمواليهم، بارطاجيو قد ما تنجمو، وجزاكم الله خيرا. ويا خويا السلام عليكم، وتهلاو في روحكم خاوتي، وما تبعدوش بزاف، ما تريسكيوش، فهمتو؟ ما تريسكيوش، الرزق مكتوب خويا. شت روحك يا ماش عارف انايا كذا، اخدم في البر ما على باليش. ها والله يبارك الخير، شو الخير ها ينقز قدامنا، ها هو الخير، ها هو ها. المهم خاوتي تهلاو في روحكم وبارطاجيو ال maximum، وان شاء الله موالين هاد الصوالح يكون حي ويكون بخير وعلى خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وتبقاو على خير.